مرحبا بكم جميعا في الفيديو الجديد لي في هذه القناة. من خلال هذه القناة سوف أحدثكم عن الحياة هنا في الصين. لأقدم أو لأعرف لكم عن نفسي، اسمي عايدة وأعيش حاليا هنا في الصين، شانغهاي. فلنذهب إلى السؤال الأول. حسنا، حتى تستطيعوا العيش أو تستطيعين العيش هنا في الصين هنالك 7 خيارات يمكنكم بها القدوم إلى الصين والعيش هنا. أول خيار معروف، العمل هنا في الصين بتأشيرة زي فيزا. ثاني خيار وهو الدراسة هنا بتأشيرة اكس فيزا. أما ثالث خيار لدينا هو أن تفتح مشروعكم الخاص. بالتأكيد هذا يحتاج إلى الكثير من الأموال. تفتحون مشروعكم الخاص أو تستثمرون هنا في الصين، هذا ثالث خيار. رابع خيار وهو الزواج من مواطن أو مواطنة صينية. نعم، إذا استطعتم الزواج هنا من صيني أو صينية يمكنكم الإقامة هنا. أيضا لدينا خيار آخر وهي إذا كان لديكم عائلة صينية هنا، إذا كان الوالد أو الوالدة أو الجد أو الجدة صيني أو صينية فيمكنكم الإقامة هنا بتأشيرة كيو. مدتها طبعا أطول مدة وهي 4 إلى 5 سنوات، ليس مثل تأشيرة العمل والطالب، فقط سنة واحدة، أحيانا نصف عام، ولكن يمكن تمديدها إلى 2 عام. وأيضا يوجد تأشيرة السياحة، وهذه معروف جدا. تأشيرة السياحة معروف، والعديد من الأجانب يأتون هنا للسياحة لمدة 30 يوما. يبقى لدينا أعتقد التأشيرة الخاصة. بالنسبة للتأشيرة الخاصة لا أعتقد أن الكثير من الناس يأتون إلى هنا باستخدام التأشيرة الخاصة، لأنه يحتاج إلى بحث علمي أو تبادل ثقافي. لا أعلم كثيرا عن هذه التأشيرة. طبعا أنا في الطريق اليوم للاستمتاع بيومي، إنه عطلة نهاية الأسبوع، وفي كل عطلة نهاية أسبوع أخرج وأستمتع بيومي خارج المنزل. ذلك اليوم سوف نذهب إلى واحد من أكبر مراكز التسوق هنا في شانغهاي، أيجين شوبينج مول. لن نتحدث عن ذلك الآن، لننتقل إلى السؤال الآخر. سوف نركز اليوم طبعا عن تأشيرة العمل، إذا كنتم تودون العمل هنا. لقد أصبحت قريبة من المترو، لذلك سأحدثكم لاحقا. لا أعلم إن كان صوتي يصل إليكم أم لا، دعوني أتحقق أولا. أعتقد أنه لا بأس به. حسنا، النقطة الثانية وهي متطلبات العمل هنا في الصين. ما الذي تحتاج أو ما الذي يجب أن تمتلكه لكي تستطيع العمل هنا في الصين؟ لكي تعمل هنا في الصين يجب أن يكون لديك شهادة جامعية، هذا أول شيء. وثاني شيء يجب أن يكون لديك خبرة عمل لمدة 3 سنوات على الأقل. هذه شيء ضروري لكي تستطيع العمل هنا في الصين. شهادة تخرج من الجامعة وخبرة عمل لمدة 3 أعوام. بعد ذلك الشركة إذا كانت موافقة بأن تقوم بتوظيفك سوف تقوم بإرسال تصريح عمل، تقوم بطلب تصريح عمل. بعد أن يتم تقديم طلب لتصريح العمل سوف يقدمونه إليك عبر البريد الإلكتروني كرسالة، كصورة PDF أو صورة JPG، واحدة من هذه الخيارات. وبعد ذلك تقوم بأخذ هذه الأوراق وتذهب إلى السفارة الصينية التي تعيش أو تعيشين فيها.
حسناً، دعوني أشتري بعض المشروب لأنني أشعر بالعطش. This one? Okay, I will take this. اخترنا شاي أخضر. تمت ب6 ين. لقد أتيت إلى هنا سابقا مع أختي، وكان العرض المائي في الليل جميل جدا. سوف أعرضه لكم إذا بقينا هنا حتى الليل.你们有介意吗？我们是第一次来，不知道。双人成型有。I'm not in the mood for this discussion again. Hey, Rose, we spoke of us. لقد انتهينا من اللعب. الآن حان وقت تناول العشاء. سأريكم المول من هنا. هذا هو المحل الذي لعبنا فيه البلاي ستيشن، فلنختار إذن هذا المحل. لا إيه؟ 今天多少人？羊肉串2份。哪个？这个？对，羊肉串，还有1份土豆牛肉拌面。请在手机上输入密码。 Let me show you the food. Let me show you the food. Here I have rice, and here I have أعتقد أنني لم أقولها لهم بالطريقة الصحيحة، فلنبدأ من البداية. Go back from the beginning. فلنركز اليوم على العمل وليس تأشيرة الطالب. تأشيرة العمل، أولا يجب عليكم البحث عن عمل في الصين، ولكن كيف تبحثون عن عمل وأنتم لستم متواجدون هنا في الصين؟ هذه مشكلة، أليس كذلك؟ طبعا هنالك مواقع يمكنك من خلال المواقع البحث عن عمل في أي لقد قدموا لنا هذه مجانا. It is a good restaurant, right? أين كنا؟ مواقع البحث عن العمل. سوف أقولها لكم لاحقا، مواقع البحث عن العمل. ولكن فلنأتي إلى المتطلبات. ما هي المتطلبات؟ اللغة الصينية. من المعروف أن اللغة المتداولة عالميا هي اللغة الإنجليزية، أليس كذلك؟ ولكن إن أتيتم إلى الصين سوف تجدون صعوبة في التحدث مع الشعب الصيني إن لم يكن لديكم أي خلفية عن اللغة الصينية. لذلك أنصح بأن تتعلمون أساسيات اللغة الصينية قبل التقدم في العمل هنا في الصين. خبرة، شهادة، اللغة الصينية، هذه الثلاث الأشياء ضرورية جدا حتى تستطيع العمل هنا في الصين. في السفارة سوف يطلبون منكم جواز السفر، وأيضا تصريح العمل، ورقة تصريح العمل، وأيضا تقومون بتعبئة استمارة طلب. استمارة طلب استمارة طلب التأشيرة. ستقومون بتعبئة استمارة طلب التأشيرة وجواز سفركم
وورقة تصريح العمل. بالتأكيد سوف تدفعون مبلغا ماليا حتى تقوم السفارة بالإجراءات اللازمة لطباعة التأشيرة في جوازاتكم. أعتقد سوف يحتاجون من 5 إلى 7 أيام عمل حتى يقومون بإعطائكم هذه التأشيرة. بعد 7 أيام أو 5 أيام سوف يتواصلون معكم أو يقولون لكم متى التاريخ التي يجب عليكم الذهاب فيها إلى السفارة وأخذ جوازكم مع التأشيرة. حسنا، هذا هو كيف تستطيع التقدم بطلب عمل والذهاب إلى السفارة للحصول على التأشيرة. مواقع التوظيف الشهيرة سوف أيضا أكتبها على الشاشة. أول موقع هي لينكد إن مشهورة جدا تعرفونها جميعا. ثاني موقع هي 51 job. هذا موقع مشهور جدا للأجانب لكي يطلبون فيها العمل في الصين. ثالث موقع هو Talking. I will write it down also. سوف أكتبها في الأسفل. China Job Board is one of the websites that you can apply for a job. وأيضا Hired China. أنا أحب هذا الموقع كثيرا لأنه مكتوب باللغة الإنجليزية، فلذلك يكون من السهل عليكم البحث عن وظيفة في هذه الموقع. أما التطبيقات في الهاتف التي يمكنكم استخدامها للبحث عن عمل، تطبيق ويتشات، معروف تطبيق ويتشات and بوس. هذا التطبيق مشهور جدا هنا في الصين للبحث عن عمل، ليس فقط للأجانب ولكن أيضا للصينيين نفسهم. حسنا، هذا تطبيقين في الهاتف نفسها وليس موقع. فلننتقل إلى السؤال الآخر. إن توفقتم وحصلتم على التأشيرة الصينية، الآن حان وقت كيف عندما تأتون إلى الصين. أول شيء يجب عليكم معرفته، في المطار سوف يأخذون بصماتكم 10 أو 5. 10 أو 5 سوف يجعلونكم، يوجد آلة تضع فيها جوازك ثم تتحول اللغة في الآلة إلى لغة الجواز التي وضعتها. يطلبون منك وضع بصماتك كامل 5 مثل هكذا وهكذا، ثم الآلة تخرج ورقة. عندما تذهب إلى الإيميغريشن قبل أن يسمحوا لك بالدخول سوف يعطونك ورقة تقوم بتعبئتها، مثلا أين سوف تسكن وكم المدة التي ستسكن فيها أو اسم الفندق، مثل هذه البيانات. في الخلف سوف يقومون بعمل تذكير لك أنه خلال نفس اليوم يجب عليكم الذهاب إلى مركز الشرطة لكي تقومون بالتسجيل. بعد دخولكم الصين لديكم في التأشيرة مكتوب 30 يوما. ما معنى هذا؟ 30 يوما أنه مسموح لك أن تبقى 30 يوما في هذه التأشيرة، ولكن إذا كنتم ترغبون في الجلوس أكثر بالطبع في خلال هذا 30 يوم يجب عليكم الذهاب إلى مكتب الهجرة. سوف تذهبون إلى هناك للمعاملة على إقامة العمل. إقامة العمل لأول مرة تأتون فيها إلى الصين هي فقط 1 سنة، ولكن بعد السنة يمكن تمديدها إلى 2 سنين. لذلك يجب أن تتذكروا أول ما تأتون إلى الصين يجب عليكم الذهاب إلى مكتب الهجرة والتقدم بطلب للحصول على إقامة العمل. أليس قبل الهجرة الأجل؟ قبل الهجرة تذهبون إلى عمل فحص طبي، بعد أن تأخذون الفحص الطبي تذهبون إلى مكتب الهجرة. سوف يختمونها طبعا في جوازاتكم، سوف تعطونهم الجواز مع الفحص الطبي، وسوف يقومون بطباعة الإقامة على جوازكم مع الصورة الشخصية. ماذا أيضا؟ هذه هي صح؟ صحيح؟ Okay. This is when you come to China. طبعا هذه المعلومات للفيديو لفيديو اليوم.
لا أستطيع التحدث عربية جيدا، اعذروني. هذه هي المعلومات التي أستطيع تقديمها لكم لهذا اليوم. إن كان لديكم استفسارات أخرى أو مواضيع أخرى تحبون أن أخبرها عن الصين، تريدون أن تعرفون المزيد عن الصين والحياة هنا في الصين، يمكنكم ترك تعليقات في خانة التعليقات في الأسفل وسوف أنظر إليها. وقد أصبح الوقت متأخرا، لا أدري إن كان هنالك عرض نافورة ماء في هذا الوقت أم لا. دعونا نذهب ونرى. عرض الماء لا زال جاريا. مهما عدت مشاهدتها لا أمل من ذلك أبدا. أعتقد أن هذه ثالث مرة آتي إلى هنا. المنظر جميل جدا. سيلين ديون. لا تتبالي. الآن تعالى نقول لكم مع السلامة. you